مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا البث المباشر مدينه الدار البيضاء. حنا عند هذا الشاب خالد اللي كيبيع في الكروسه، وعلى حسب القول ديالو 14 سنه، وهو كيمارس المهنه ديال بائع متجول. للاسف الظروف ما رحماتوش، تحرقات الدار ديالهم، فقد فيها الاب ديالو، بقى عايش مع الام ديالو اللي كانت مصابه بالسرطان. وفتها المنيه حتى هي مسكينه ماتت الله يرحمها في 2018. بقى عايش بوحدو حتى سهل عليه الله مع هاد بنت الناس وتزوج بها. قال غادي نعيش باللي قسم الله. دار كروسه لان واخا ان عنده مستوى دراسي الا ما لقاش الخدمه، ولا كيبيع كروسه، مره تفاح، مره سيكان، مره الحامض، كل مره اشنو كيبيع. ففي هاد الازمه ديال كورونا عاش واحد الظروف صعيبه، بحيث ان كاين القوانين ديال ان البائع المتجولين ما خصهمش يبقاو يخرجوا يبيعوا في الكروسه. مشات ليه الكروسه ديالو، هو اليوم كيطالب باش ترجع ليه كروسته باش يقدر يعيش هو والمراه ديالو، اولا يتعطاه شي كيوسك ولا شي خدمه فين يستقر، عوض انه يبقى حياته كامله وهو كيدوز في العذاب. خالد اليوم غادي يعاود لينا المشاكل والمعاناه ديالو. كنتمنى من المحسنين كاملين اللي غيشوفوا هذا الفيديو الله يجزيكم بالف خير انكم تعاونوا معاه وتحسبوا اخ ديالكم، توقفوا معاه باش يستقر هو والزوجه ديالو، لان تابعينه وليدات مستقبلا وباغي حتى هو يعيش حياه بحالو بحال جميع المواطنين المغاربه. تفضل خالد خويا. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. انا متزوج وكنعيش في هذا المنزل هذا مده 34 سنه، ودابا لمده عامين باش اولا عام باش تزوجت انا والزوجه ديالي. اليوم عندي مشاكل كبيره، كنواجه صراعات مع السلطات المحليه بسبب التجاره ديالي، بسبب انا بائع متجول، وكنلقى معاهم صراعات من قبل من جائحه كورونا ومن بعد جائحه كورونا. دابا حاليا انا كنبيع ونشري، وعندي مشكل مع الاخوان ديالي في هذا المنزل اللي كيجيو كيتعداو عليا وكيوقعوا لي دائما معاهم مشاكل. وانا والزوجه ديالي دائما لاقين صراعات مع الاخوان ديالي، وزدنا عندنا مشكل اخر دابا حتى في التجاره، اولا حتى في التجاره ديالي باش كنبيع ونشري، يعني كبائع متجول. الوالده ماتت خلاتك في هاد الدار. عاود نعم. لينا كيفاش عندك مشكل مع خوتك؟ يعني عندك الدار خلاتها لك امك باش تعيش فيها؟ الوالده ديالي كنت عايش معاها، انا اللي كنت عايش معاها المده ديال 34 سنه، رغم ان الاخوان ديالي كاملين كانوا متزوجين. وهذا الدار اللي هي املاك الدوله، يعني كما كنعرفوا املاك الدوله كيبقى ربما الساكن هو اللي كيبقى ساكن فيه. دابا حاليا كنواجه صراعات مع الاخوان ديالي كتكرفسوا عليا وتعداو عليا، وبلغت بهم تبلغت بهم رجال الشرطه، قدمت بهم شكايه عند رجال الشرطه، وحاليا باقا الشكايه ديالي عندهم. زائد مشاكل ديال المرض ديالي، انا حاليا فيا مرض السكر. انا ما عمري اكتشفت باني فيا مرض السكر حتى لهاد الاواني الاخيره. كنت درت واحد التحاليل ولقيت راسي فيا عندي السكر، وعندي مشكل ديال بانني ما خدامش من غير هذيك الكروسه ديالي، الطابله اللي كنبيع ونشري فيها واللي كنترزق فيها انا والزوجه ديالي. وعندي الصراعات مع السلطات المحليه، وسبع ان السلطات المحليه ما عطاتنيش واحد الاستفاده. يعني ربما ملي كيبغيو تحرير ملك العموم. شحال وانت كتبيع؟ كنتي كتبيع لمده 14 سنه وانا كنبيع ونشري في سوق الطريق. ربما الناس دفعتي باش تاخذ استفاده ولا لا؟ دفعت استفاده، ومع الاسف ما استفدتش من اي استفاده. تحرير ملك العموم كنعرفوا ان السلطات المحليه عندها تحرير ملك العموم، ولكن تحرير ملك العموم خاص يكون هذا الشخص انه خدا واحد محل تجاري اللي كانت مبادره وطنيه من طرف الملك محمد السادس. وهذه المبادره الوطنيه انا ما استفدتش بها يعني بتاتا لمده ازيد من 14 سنه. وملي انا ما استفدتش هذه المركبه التجاريه، حاليا كنلقى صراعات كبيره مع السلطات المحليه اللي كانت من البارح لمده 3 ايام. وكانت جات قناه شوف تيفي جاو صوروا معاهم، وربما هذا الفيديو راه كاين حاليا في اليوتيوب ديالك. ولكن نتوما شحال عطاكم الوقت باش تحبسوا؟ ما خرقتوش القانون يعني فوق 8 العشيه تماما. لا تالي نعطاوكم باش تحبسوا الكروسه. بالنسبه للكروسه الاخت كريمه ما عندهاش وقت، ربما ما عطاوش الناس ديال هاد الكرارس، ما عطاوهمش وقت. السلطات المحليه دارت غير على التجار اللي عندهم المحلات، داروا عليهم وقالوا لهم ودي انت التجار 6 والاسواق القرب يعني الخضره والديسير 3، قالوا لكم 3 تماما. الخضره والديسير ماشي 3، كيبقاو حتى 8 ديال العشيه. لا 3 8 القهاوي. ولكن انا تماما ولكن انا في بعض الاحيان كنت بعت وشريت قبل من هذيك الوقيته.
راه ديك الساعه فاش جيتو لعندي الاخت نتوما شوف تيفي والناس ديال السلطات، راه ما كانش 9 ديال الليل وما كانش، كانت ربما يلاه 8 الا ربع اولا ما يزيد على هادشي، حيت ما كانش 8. وربما كنت ما كانش غير انا، حتى دوك الناس ما يكونوش، كانوا 8 الكرارس ولا 6. راك شفتي كلشي بعينيك، راه ماشي كانت غير انا، كانوا بزاف الناس. ودابا حاليا انا عندي المشكل الكبير مع ان ما عنديش مدخول، ليس لي عمل، ما عنديش مدخول. ربما انا داك الكروسه ديالي اللي كنترزق بها الله انا والزوجه ديالي، وما عندها نتوما. خرجوا لي قبيله كنت اغميه علي حدا المقاطعه 52، كنت كنطالب بالكروسه ديالي باش تخرج، الساعه ما خرجوش ليا بكثره العصاب والمرض اللي فيا. طحت حتى جاءت الاسعاف، وتلقيت باسعافات من طرف السبيطار ديال المنصور، وعاودت رجعت لعندهم. مع الاسف ما كناخذش الكروسه ديالي. بغيت نعرف غير علاش، شنو السبب، ما هو السبب؟ انا متزوج، عندي ظروف عائليه جد خانقه، ظروف عائليه بالنسبه للموضوع كيتسني الموضوع ديال كورونا. اقسم بالله الا كيتسني الموضوع ديال كورونا ربما على ما يزيد 2000 درهم. ما عندكش باش تخلص؟ ما عنديش باش نخلص. ربما ديك الكروسه اللي هي مصدر القوت ديالي انا والزوجه ديالي. دابا انا قبيله كنت نقلب غير على الدواء ديالي، ما لقيتوش. عطاوني باش ناخذ برا الناس ديال السبيطار ديال المنصور، ها الورقه. ما عندكش دابا باش تشري الدواء؟ ما عنديش باش نشري الدواء. انا هذيك الكروسه ديالي، ديك الطابله ديالي، مصدر القوت ديالي. دابا حاليا واقف لمده يومين، اقسم بالله العلي العظيم لمده يومين ما كناكل ما كنشرب. علاش؟ حيت هي مصدر القوت ديالي انا والزوجه ديالي. والزوجه ديالي ربما حتى هي عندها واحد حاله صحيه، ربما حتى هي خاصها الدواء ديالها، خاصها بزاف بزاف. شحال التليفون ديالك خالد؟ 06 00 29 13 37. شنو كتمنى انت اليوم باش تغير حياتك وترجع بحال الشباب، تعيش حياه عاديه مع الزوجه ديالك، ديروا وليدات؟ شنو خاصك؟ كنتمنى الاخت الكريمه عيش كريم، او محل تجاري انا بحال التجار اللي كانوا استافدوا، او شي عمل غادي نكون مستقر فيه ان شاء الله. وهادشي اللي كنطالب به انا والزوجه ديالي. انا راه كنعيش في ظروف جد خانقه، وكون ما كتبش الله مشات ليا هاد الكروسه ديالي ربما الناس ما غاديش يعرفوني كيفاش نعيش. ربما الناس العيد عيدوا انا عييت. وهادشي اللي كنقول لك دابا اقسم بالله الاخت الكريمه راه كنقولو من قلبي. ربما الناس عيدوا وانا ما عييتش، حيت كنت كنبيع ونشري في طابله، وهاد الطابله هادي ما غاديش يمكن ليا غادي تسري ليا الخروف بداكشي اللي كندخل انا، ربما غير 50 درهم في النهار. وانا حاليا دابا لمده 3 ايام من نهار داو ليا الطابله ديالي ما كليتش ما شربتش. شنو كتمنى اليوم؟ شنو كتمنى؟ شنو كتطلب من الناس المحسنين ونيت السلطات باش يعطوك الكروسه ديالك؟ شنو كتمنى؟ كنتمنى عيش كريم، عيش كريم، اولا شي بلاصه فين نستافد انا ونكون بحال الزوجه ديالي، نكون انا والزوجه ديالي في واحد العيشه كريمه، يعني كمحل اولا عمل مستقر. هادشي اللي كنطالب به، وكنطلب من المحسنين كذلك الا كانوا كيسمعوني. مشاهدينا الكرام، شفتوا القصه ديال خالد، هو كيعاني بزاف ديال المشاكل، من بينهم ان مشات ليه الكروسه ديالو، كيتمنى انها ترجع، وان شاء الله باذن الله ترجع ليه الكروسه ديالو. ان شاء الله نتمنى من المحسنين انهم يعاونوه، يدير شي حانوت صغير ولا شي كيوسك اللي يقدر يبيع فيه. كذلك عنده مشاكل اسريه مع العائله الكبيره، الحمد لله عايش مع العائله الصغيره ديالو هنا هو والزوجه ديالو. واخا الدار ديال الورثه وفيها مشاكل، فهو فقط ما باغي والو من غير انه ياكل ويشرب وينعس ويفيق مرتاح. كيتمنى انه يلقى شي عمل يخدم فيه بعيدا عن هذه المشاكل وهذا الشيء كامل. رقم التليفون ديال خالد هو 0600 26 13 37. نعاود الرقم 0600 26 13 37 0600 26 13 37. فوالا، غير الناس اللي كيتسائلوا على الدار ديال الورثه وكانت تحرقات، المحسنين هما اللي قادوا لهم الزليج، ماشي هو اللي قاد. المحسنين هما اللي داروا ليه الزليج. فشكرا لكم مشاهدينا انتم على المتابعه، ونتمنى ان شاء الله تعالى ان المحسنين يتصلوا به ويساعدوه باش ينقذوا ان شاء الله
من هاد العيشه اللي كيعيش هو الزوجه ديالو. رقم التليفون ديال خالد هو 06 0 26 13 37. شكرا لكم مشاهدينا على المتابعه، ونتلاقاو ان شاء الله في بث اخر.